السلام عليكم، صباح الخير. اليوم السبت 17/3/1443 في منطقة هنا بجربها. هنا الشعب هذه ما قد جيتها، أول مرة أجيها. الساعة 6:30 الحين الصباح، تأخرت اليوم شوية، لكن أجواء طيبة والموية نازلة، ما بخلاف. نقول يا الله يا كريم، يا الله يا رب. طريق متعب كذا، دخول بين الأعشاب، ولا كويس هو شيء، لكن ما تدريش بين الأعشاب هذه. أبى أوصل الأخير بين الشعبتين هذه كرمي، ولا أوصل الشعب الأخير هذه كذا هناك. جلبان هنا، الله المستعان. الله العظيم، ما أدري ايش يبغون الشباب. جلبان 100 مدري كم، ايش تبغون بيس شكلها. شوف خلها هنا وانا طالع ناخذها ان شاء الله، نجمعها هنا. الله يعين. نجرب هنا، بنرمي عند الشعبة هذه والشعبة هذيك، الله يسرها، نرمي في اطرافها. يا الله يا كريم. والثانية برضه نضبط هذه ونرمي هناك، الله يسرها يكتب الخير. الله يا كريم. يا وحدة ركت سنة كبيرة صغيرة شكلها إذا ما شعور. الأيام هذه مليان الشعور. رحتي ها، تعالي. شعور. حط هوكا 8 برضه تمسك. هوك 8. يلا روحي يا واحدة، يا واحدة صغير برضه. شعور شعور مليان. ايش هذي؟ ايش شعور ولا شيء؟ يلا امور. والله يا طبعا لما يطلع لي هامور سمان من اي منطقة خلاص عارف انه بيبهدلني على الطعوم. يشكلها بعد العذاب، الله المستعان. بحاول زيادة هنا. هل في شيء ولا قطعت الشعبة هذه سبحت لها؟ نرمي هنا عند المنطقة ذي، ما فيها ثقل هذه، ارميها في الطرف هنا، في طرف الشعب بدون ثقل. هنا الله يجيب الخير. هذه باغة مليان ما شاء الله، والله مليان باغة هنا. في لعف، يمكن الله يجيب الصيد. شكلي برمي شوية هنا دائم في أسماك ذي، يعني نشوف. شعفة ايوه يلا يا كريم. كأنها هامور صغير، كأنها الله أعلم، كأنها هامور. هامور صغير. فقعت على سبحان الله نحيف الهوامير هنا، شكلها جيعانة ما تلاقي أكل. نفس الموقع جنب الشعب، بدأ يجي ضرب الحين. يا كريم، برضه واحدة صغيرة، هامور صغير. المرة هذه أوفك.
أو إنه فك. ها هامور صغير. يلا شعفن صغير، شعفن صغير. والله يعني الصغار هذه ما تشوف عضتها كيف. يا الله يا كريم. شوف حدها تنتر وتسحب كذا، خليها الين تسحب زيادة، وقتها اسحب كأنها مسكت، لكن كذا تاخذ الطعم وتفكه بس. الهامور ما ينتر، الهامور يدخل بشويش كذا ويسحب الطعم، ما يجلس ينتر. اللي ينتر كذا الشعور والشعافن احيانا، الشعافن تخطف خطف، لكن اللي يصقع كذا الشعور اكثر شيء. دائما حلو لما تلاقي لك مواقع، بس طبعا بالصيد اذا منطقة مستهلكة تلاقي فيها خير ان شاء الله، لكن بالعادة لما يكون شعبة هنا وشعبة هنا، الممرات اللي بينها كويسة، ترمي في طرف الشعبة ولا في النص هنا، تمر الأسماك بينها. جاء ضربات حلوة لكن ما هي مرة. بقطع الشعبة هذيك. يقول بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله، يا الله رب تحمينا. بقطع لها نشوف، برمي وراها يمكن هناك فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا والله عميقة هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رب تحمينا. بسم الله توكلنا على الله. ما في أحد هنا ولا شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش الشعبة ذي تورط فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف نروح نرمي ورا هناك. نرمي ورا هناك، يمكن الشعبة ذي كويسة. هنا رميت ما في شي. يا هذيك الحدة هامور الصغير صغير. اوه ماشي، ما هو كبير يعيش. يلا نروح، هذا فيه أوامر إن شاء الله إن شاء الله. الصغار والله الصغار صغار، شي شعور ولا شي. الله يجيب الخير. نجربها. ترى دائما تصقعني هي، الاقي انها تصقع على كيفك. يلا بسم الله. الله يعين على الصخور هذه طيبة، هذيك حلوة ان شاء الله. ان شاء الله حجم طيب ذي، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. هذه الأحجام دولها. ايوه هذا الحجم، الأحجام هذه طيبة الحمد لله والشكر. عضيني بكيفش. شوف ما شاء الله ما شاء الله. اوه الحمد لله. هيا تعال هنا. الله يستر. اللهم لك الحمد، شكرا يا رب العالمين. صغيرة ما هي كبيرة، صغيرة هذه. أمور صغير، أمور صغير. طويل والبلع. شوف لا كويس. راحت والله أنا تعبانة، لكن لا كويس. تحركت اشتغلت.
يجيب الخير. نجرب هنا المنطقة ذي. طلعت هذه حجمها كويس. اصلا ابغى قفلت الكاميرا وانا بشغلها. واحدة طيبة يا الله، شكلها امور برضه. ليش هي ما شاء الله شعور، ما شاء الله احب الشعور. الله دقتني ما شاء الله. الله اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر. والله يعين هذه اللخبطة لما تجي على هذه تحوس الدنيا عندي. الأعشاب ذي سيبها بالهداوة زي ما يقولون. ما شاء الله والله يعين هذه ما شاء الله حجم طيب. والله دقتني بشوكتها هنا لكن ما عليه ما عليه. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. تدخل مع البتعة ذي شكلي بضيعها. فكت، هذا كان معي واحدة فكت، شكلها شعور حتى هي. فكت الله يعين، الله يجيبها. قاعد بشغل الكاميرا فكت. شغلت الكاميرا صغرت الهوك، كان 8 فما تمسك، لكن دام في حبات شعور كبيرة كويس. شعور كبار كويس، حبة طيبة. الله يسرها ماشي معايا. ابغى اشغل الكاميرا فكت، لكن يجيب الله خير. الله يعين. هذه هنا منطقة حلوة ذي يعني. الله كريم. الحين موجودة في واحدة. والله نسيت هذه كويسة، حجمها كويس، حجمها كويس، لكن تخش هنا عند الله ولا حجمها طيب. حجام كويسة حجامها طيبة. الشعور دي حجامها حلو، أنا نطلع فيها وما هي مشكلة. كويس الشعور، الحجام كويسة دي. الله يعين. يلا معهم لما فيه اللي هي غير طلعها. هامور أحلى نحب في الهوامير هنا. جيعانة ما يلاقي ياكل. يا نهار آخر رمية هذه ونشوف نرميها قريب هنا ما بروح بعيد. صغيرة أنا فكت والله يا صغيرة، يا فكت لا صغيرة والله يعين. حتى انت نسوي خلاص أكثر من كذا خلاص والله تعبت. نقول توكلنا على الله، باقي ورانا سباحة ومشي. الله يعين. الله لك الحمد. طلعت 1 2 هوامير و3 حبات شعور، لا 2 شعور وحبة شعفن. الحمد لله اللهم لك الحمد. 3 حبات صغيرة كذا ما ضربات صغار، لكن هذه خير من رب العالمين. اللهم لك الحمد. نقول توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والله طمرت في حفرة هني، ربي سلمني. محلات هذه حفر شينة، ربي سلمني والله العظيم. وش على الشعب بعدين نعطيها وضعية السباحة. الله ييسرها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله مسافة قريبة. بسم الله الرحمن الرحيم. والله العشاء كان يجري.
وصلنا الحمد لله والشكر، لكني خايف من الحفر. اوه يا رجلي، حفر هنا، لازم اشوف وين احط رجلي. اللهم لك الحمد، الحمد لله. بتقولوا لي ليه ما اخذ قارب بدل التعب هذا والهجولة؟ تكلمت هو عن قوارب اني ما اتحملها، جوار البحر يجيني منها، وما هو هذا السبب بس الوحيد. السبب الثاني اني احب الصيد، الكسارات والدخول، منها رياضة ومنها صيد ورزق، اللهم لك الحمد لك الشكر، ومنها تنزه عن نفسك وتنسى هموم الدنيا. هذه هي. واتوقع حتى لو كان عندي قارب ممكن ادخل اي الجزر اوقف فيها وادخل ماشي في الكسارات كلها. خلاص تعودت، صارت من سنين متعود على الشغله هذه، واحب الصيد بالطريقه هذه، صعب اني اتركها. مساكم الله بالخير. اليوم الأحد 18/3/1443 على الساعة 4 العصر تقريبا. طالع بها، لكن في محل هنا له ذكرى قديمة ما له دخل بالصيد. هذا جبل الرقبة، بعدها تجي الحريضة وبعدها الشقيق، وانت طالع بها. بمر عليه في موقع هنا، بمر عليه وبعطيكم السالفة إذا وصلت هناك إن شاء الله. على الله الاقي الموقع بس يكون فاضي ما في احد. هذا جبل الرقبة، الجهة الغربية، احنا منا الحين على البحر. هذا البحر، هذا الموقع فاضي ما في حد. هذا وصلنا له، هذا هو الموقع. طبعا ايش سالفته؟ هذا الموقع بالتحديد اول مرة اشوف البحر فيه، وقتها عمري 10 سنوات. اخذنا ابويا وولد عمي، ولد عمي اللي كان يسوق مع هيلوكس 82، انا واخوي اللي صار مني. قال لي تمشوا معنا البحر، نسمع بالبحر لكن ما ندري شو هو، على بالي انه بحيرة ولا مويه متجمعة وسط جبال، يعني تصورنا كله جبال، انا عايشين في الجبال، ما توقعنا ان في شيء زي كذا بالكبر هذا. وصلنا في الليل الا والله صوت الموج، استغربنا ايش الصوت هذا، ظلام كذا ما ندري ايش اللي موجود هنا. نمنا وصحينا قد شرقت الشمس. اول ما صحينا من النوم وقفنا كذا ونطلع في البحر، ايش المويه هذه كلها، ما تصورنا ولا 1% انه بيكون بالشكل هذا. وقفت والله كذا زي ما انا واقف زي كذا واطالع في البحر، قعدت مدري كم، واخويا نفس الشيء جنبي نطالع في المويه، ايش المويه هذه. فهذه هي سالفتها، يعني المنطقه هذه لها ذكريات، حلوه صراحه. باقي معي سلماني، برمي طعم كبير اجرب. الموقع والله ما هو ذاك الدرجه بالصيد، لكن جرب حظنا. الله يسر. نجهز السناره الحين، ركب طعم نرمي منها المغرب، الله يكتب له بالخير. ما تدري يمكن تجي ضربات كذا ولا كذا. معي هذه عكس ما نصين، بالنص الذيل برميه في هوك. هذه اخذتها، خششتها مع ذيل وطلعتها من هنا من قبل هذه. الله يسرها، الله يعين. يمكن تجي بياضة شيء، سمكة كبيرة ما تدري. ما أصيد في المنطقة هذه، ما أصيد فيها، لكن قد وصلت لهنا أرمي سنارة لأني طالع أساسا.
خليها كذا. ما هي ذيك العمق مرة يعني، منطقة رملية نزول يمكن مترين، ولا المنطقة اللي يرمي فيها ولا متر، ما أظن أنها توصل مترين حتى. بسم الله، الله يستر الله يستر إيدي بس. أوه ما وصلت بعيد، يلا خلها محلها. ماشي والله ما قدرت أرمي بها بعد. الله يفكنا مثل القيطات، ما تريحني. الله يسلم يا كريم، الله يرزقنا الخير. ما شاء الله هذه سمكة طيبة. يلا يا كريم يلا نجيبها، بس ما معي منتب والله انا ورطة. لا الله كنا قرش، لكن ان شاء الله ما يكون، ان شاء الله يكون عقام. ما شاء الله الله يا كريم. هذه الورطة ما معي منتب لو وصلت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اوه يلا يا كريم، يبغى اطلع اجيب على التراب هناك عشان تطلع معايا. ريحته طيبة ولا على التراب. راحت الرملة لازم نروح لها. اوه ورطة ورطة، هذه قربت. شدت مرة ثانية. الله يجيبها، والله في صخور هنا قدامي ان شاء الله انها تروح. ابغى اجيبها هنا. يبغى شدة عشان ما تروح، ترجع صخور وتورط. يجي هنا قريبة، ارجعي هنا تكفين، لا تروح للصخور. ايش هي؟ هذه وصلت قرش قرش، والله زي ما توقعت انه قرش. هذا وقرش. اوه يعين، والله ورطة الحين معه. هي انا افكك ترجع يلا. عسى ما هو بالع بس. ابغى اتاخر عليه والله ورطة، شكله بالع والله، الله يبالع. شوف بالع ولا ان شاء الله بالع. مشكلة بالع. طلع فمه، طلعت المعدة. الله يا ربي، الله ما لي لا طلعه، ما لي لا طلعه.
ايش نسوي؟ جرة خلاص بلع الهوك وطلعت هذه معدة، طلعت او مدري ايش اللي طلع فيها، ما عاد يعيش. بطلع اعطيه واحد. والله ما ودي، لكن ايش نسوي؟ ايش نسوي؟ شوف ها، طلعت سمعة اخذها. والله ودنا نرجعك، لكن الله يغفر الذنب. يا ربي الله ودي انه يرجع، لكن ما معنا. الله يستر منك، الله يستر. الله يستر، شكله بيندر يعضني شكله. اوه يا ربي، يا عين. اقص الواير منه واحطه في الترمس. الله يعين. غسله لكن ما ادري كيف، والله ودي غسله. كيف تغسل العين؟ كيف تغسل؟ الله يستر. ترمس. الله يغفر الذنب. والله ودنا انه كيف نسوي؟ الله يعين. بعطي واحد. الله يعين. نسيت من هذه. صلي قد وضيت ونتوكل على الله. اللهم لك الحمد والشكر يا رب العالمين. الحمد لله والشكر على كل حال. الحمد لله. صلينا. لا اله الا الله، استغفر الله. نقول توكلنا على الله. رمينا زي ما شفتوا السنارة بطعم كبير وضرب قرش. كان ودي ارجعه لكنه بالع، وطالع المعدة طلعت مع الشد اللي في بطنه، طلع كله، يعني حتى لو فكيته ولا قصيته ما بيعيش. قلنا نطلع نعطيه واحد. والله يغفر الذنب، الله يغفر الذنب. بسم الله توكلنا على الله، على بها ان شاء الله. الله يوصلنا بالسلامة.